الاولى بربي ان شاء الله. كاين برك ملفات تاع كاين تاع الغابة تاع بجاره هذيك تاع la glacière، وراهم كاين des soldes، معناتها راح نتهناو بيدونفيل كامل تاع des soldes. يا صح، تحية désolé. désolé désolé، راح يولي حي بدون baraque، بدون bidonville. العائلات نتمناو لهم ان شاء الله يدوا site مليح، هما راهم يتهناو. en même temps le site هذاك ان شاء الله راح نديرو فيه des projets ان شاء الله، كيما le site تقديم ان شاء الله راه كاين تما un grand projet. نقصونا الحس جماعه، الله يجازيكم، نقصونا الحس. يعطيكم الصحة، سبتونا شوية. كمل شيخ، كمل. le site تقديم هذاك ان شاء الله قلت لك كاين un grand projet على مستوى الدائرة تاع حراش والي délégué. كاين une piscine تما plus des stades تما، كاين des stades تاع ال volley، تاع ال basket et cetera. ان شاء الله même le terrain هذا complet. ما حبيناش حنا، كرهنا من الديور، كرهنا من السكنه. كيما حنا ماذا بينا les espaces اللي يخلوهم les bidonvilles، ماذا بينا كيما هو الاماكن تاع الترفيه تاع ولادنا. ما كاش وين في بوروبا، ما كاش الناس وين تلعب. هذوك الاماكن ان شاء الله راح نخصوهم اماكن الترفيه، والناس تدير la piscine ويدير ballon et cetera et cetera. même كاين بزاف كيما قلت المشاريع اللي راهي مخصوصة في ديسولي، فهمت؟ ما كاين بالك بالك ولاد ديسولي هما ما يعرفوهم خير منا. راح نتصلوا بهم ونديروا des fiches techniques، même هذا الدروج اللي طلع ولا اللي مازال ما قسناهم، les espaces اللي مازال ما قسناهم. وربي ان شاء الله في العهده اللي الجاية ان شاء الله راح نقيسوهم ان شاء الله. جيش معاك يا مولود، الجيش الشعب معاك يا مولود، الجيش الشعب معاك يا مولود. كان حاجة في العهدات اللي فاتوا ما قاسوش ال social تاع ديسولي، هذه المرة قسناها ان شاء الله. même ال quota اللي راهي جاية نزيدو نقيسو ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. ما نقصونا الحس يرحم والديكم يا جماعة. أو يهضر على المكفوفين ذوي الاحتياجات الخاصة. احنا الجمعية الوحيدة اللي ما يخرجش على مستوى بلديه بوروبا هي تاع les sourds-muets، هذيك اللي جاية في الكاليتو. bon، درنا l'aménagement تاعهم parce que ما كان عندهم مقر مهلوك شوية، درنا لهم l'aménagement complet تاعهم. دوك الجمعية تاع المكفوفين، انا ماذا بيا لو كان نتوما كيما قلت كيما تلصقوا ما بيناتكم، فاهم؟ روحوا لهنا البلدية تاعنا ندير لكم جمعية ب l'agrément تاعها، من ثم نقدروا نديروها. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، الحمد لله رب العالمين. خوتي في ديسولي، انا واحد. اسكت يا ولاد، اسكت يا ولاد، اسكت. السلام عليكم. انا واحد من الناس اللي نحب ديسولي parce que تربيت في la rive gauche، اللي نعرف ديسولي ماشي نعرفها السنوات هذو تاع الخمسة هذه. النظرة اللي راح تجي ديسولي ان شاء الله تشوفوها نظره تاع la petite Casbah بربي ان شاء الله. ان شاء الله. la petite Casbah هذه تجيب ناسها وناسها محترمين. انا نجي كل الصباح والاخ والرئيس راه انسان محترم. تاعكم تتغرسوا ما تنحاوش. ان شاء الله، ان شاء الله بكم، ان شاء الله بكم ان شاء الله. حنا واش نقولوا لخاوتنا؟ حنا والله غير جينا باش نخدموا بلادنا، ما راناش في حمله، رانا في خدمة معك. سامحوني باش نسمعوا بعضنا، والله غير باش نحكي لكم الفكرة. انا واش نقول لخاوتي؟ اذا حبيتوا تشوفوا ما خير، حنا رانا هنا، راه الرئيس تقدم وال groupe ديالو تقدم. حنا ان شاء الله نشوفوكم يوم 23، راجل ومراة واقفين. هذه البلاد هذه الدولة حابة الناس الملاح. بحالنا حنا، ماشي حنا اللي رانا نسكو فيه روحنا. حنا باش دخلنا هنا دخلنا بالخدمة، 5 سنين حنا نخدموا، حنا ندخلوا لديورنا مور المغرب. انا واش نقول لخاوتي؟ نهضر بالدارجة باش تفهموا واش حبيت نلحق. انا واش حبيت نقول لكم؟ اليوم 23 توقفوا راجل ومراة باش تقولوا نعم للخدمه، باش غدوه من غدوه. انا عندنا 13 sites تاع les bidonvilles في بوروبه، بربي ان شاء الله les 13 sites يرحلوا، والوالي d'Alger عطى الكلمة ديالو، ان شاء الله يروح مع بوروبه، parce que الدولة اللي راهي تدعم فينا شافت المال ديالها او يلحق المواطن. حنا ماشي بالموال تاع ولادنا، بالموال تاع الدوله، باش تكونوا على بالكم بلي الدولة راهي واقفة مع المواطنين الاحرار، منهم حنا. والسلام عليكم. معاك يا مولود الجيش الشعب، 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 معاك يا مولود الجيش الشعب. اسمحوا لنا نسمع كلمة لحميده مطاري. السلام عليكم. هنايا انا راني مولات خوتي كاع، que ce soit le quartier ديسولي ولا سانكوري ولا بوكسيلا ولا la Montagne، رانا كاع quartier واحد. بوروبا هذه فيها 13 quartiers. لا ماناش رايحين كيما نقولوا كيما اللي كانوا الناس الاولين تاع الخدع. حنا رانا نمشيو بالصفا، ولازم اليوم توقفوا مع الناس هذو. عندنا مولود بلا ما نهضروا، عندنا الاخوة الاخرين المترشحين، خالد في ديسولي، حماري في خالد خالد بالباترول راح نولوا حرين. السلام عليكم اخويا، بارك الله فيكم على الوقفة هذه. وحنا هذا الراجل والله غير ثقنا فيه ومشينا معاه ورانا نمشوا معاه بصدق، لانه انسان خدام. راجل. وهذه كما قال سي جلال مولود خدام. الهضرة le 23 نسحقوا رجال، راجل ومراة يوقفوا من الصباح للعشيه مجاهدين. بقوة بقوة. العهده الثانية والثالثة وان شاء الله.